فاز بالإياب 2-1. سجل أكرم عبد الناويل الهدف في المباراة كانت تحقيق ثالث مباراة تعادل الفريقان بهدف سجله وارمولا محمد جرت في دبي يوم 6 شباط عام 2008 ضمن جولة الذهاب في كأس العالم في جنوب أفريقيا. والعراق فاز 2-1 سجل الأهداف عماد محمد وأسد أكرم في المباراة التسجيلية. وخطيرة جول الله فرصة تبين في على المنتخب العراقي. كرة ملعوبة مرة أخرى شوف الفرصة بالإعادة ضاعت على منتخب مثنى بالمنتخب العراقي. متى تتوقف المنتخب؟ حاول المنتخب العراقي يوصل كرة بين يمن أو بلا نشد هي خطرة خطيرة جول الله يا علاء كرة ملعوبة وطالت من جديد مقطوعة وعلاء عد رمية تمام نشد إلى كرار كرار يلعبها إلى يونس يونس يحاول يمر إلى كرار من جديد كرار يتعدى لاعب يلعب له هي جول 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 فرصة ثمينة لمنتخب العراق الوطني ضاعت التسجيل ضاعت الفرصة شوف نشأت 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 يلعبها تلفت للقائم وشامال وين شامال من القائم وينقذ المرمى وصير من إصابة جديدة فرصة الهدف للمنتخب العراق يضيع وشامال وكرة لا يونس يتوقع يونس يونس قادر على ان يسجل الهدف يلا يا شباب يلا يا عبو هات الفريق العراقي هات الفريق العراقي الله جول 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 الله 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 يا يونس اخيرا اخيرا تنفس السعداء الله يا ابو دنون احلى عيديه الله الله جول اقول للحيدر محمود خابت توقعاتك يا حيدر سجل العراق جول يا حيدر سجل العراق واشوف الفرحه عند حيدر محمود موجوده الفرحه عند عباس موجوده الله حيدر محمود موجوده الفرحه عند عباس موجوده الله الله كم انت كبير يا يونس كم انت رائع يا ابو ذنون كم انت كبير يا عراق كم انت كبير يا اسود الرافدين كم انتم رائعين قلتم ووصفيتم قلتم هناك عيدية للعراق الله جاء الهدف بعد طول انتظار جاء الهدف بعد طول صبر دقيقة 93 العراق الآن يذهب إن شاء الله اجلس يا كوماتسو هسه راح أقول لك الله بالخير الله بالخير يا كوماتسو الآن هدف هدف جميل الله الضغط يجب أن يثمر عن شيء كما أنت كبير يا يونس أفرحتنا كما أفرحتنا من قبل في بطولات كثيرة الله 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 مصير جمهورك يقول لك بطل وشدك بتشجيعه وشدك بتشجيعه وياك كل احنا نظل هذا الوطن منفيعه هذا الوطن منفيعه جمهورك يقول لك بطل وشدك بتشجيعه وشدك بتشجيعه وياك كل احنا نظل هذا الوطن منفيعه